دابا الاستاذه، بغيت نسولك، هاد الخرا، هاد الدور هذا ما طلعلكش في كرك شويه؟ ما تقهمتيش بهاد ال style هذا، هاد الشخصية هذيك؟ اكثر من 15 عام وانت بيها، قهمتينا، شهمتينا وطلعتي لنا في الراس. ما طلعت لكش انت في كرك؟ كتبقاي ديما كتاكلي الخبز بها ولا كيفاش؟ وهادي زوينة عاوتاني. اللي كيقول لك لا، علاش تهضروا في هادشي هذا؟ صديقي، راه التاثير ديال المواطن راه كيأثر في الاعمال الفنية التلفزيه. راه كتخلص 15 درهم تا صاحبي في الورقة ديال الماء والضوء. راه الكاميرا الخفية راه بقوة الحموضة كانوا كينتقدوها الناس بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي حتى حيدوها. كذلك هو مثال، راه انت عزيزي المواطن هو اللي كتنتقي شنو كتفرج. واحد الحاجة اللي بقيتي كتنتقدها راه ما غيديروهاش. لا، ما تهضرش، ما تشعلش. لا، من حقي نهضر اسيدي، كنخلص 10 دراهم حتى 15 درهم في الورقة ديال الماء والضوء. وانا شخصيا ما كنتفرجش في التلفازه، باش ما نكذبش عليك ولا ننافقك ولا، انا والله ما كنتفرج في التلفازه. كيوصل الوقت هذا المغرب كنشعل اليوتيوب، كندير اما الربيب ولا الزايد ناقص ولا العاوني ولا عائلة السي مربوح، ديك السيتكومات القدام.